أزول دم قران شرق ويننا راسي تحسن إلى فيديو ياجي للسروي سيكلتاقي العرضة بلي وزعف غير مليح هذا العرض غامكي راه دلصا شطوح معاه الوقت وقت يصير الوقت الساقي غاقلا 19 ماي 2017 c'est-à-dire 19 ماي 2017 الهضرة كي شكال يهضر كيون في مرتين سنة اللغات 20 دقايق خمت كان كذا عدينت الحصونة الساقيني أدحكوغ ثما شاهوت إبعدن تقديمت ولاش أطاس ميسليغ نانتي خاطر كي تعاود دايما وين ميسليغ يرقزن يغران ليكولات مقرانا وثمير غرا تحس غير روحي هو إنكي وغري غرا قرأتي دايما ترى كرا وين يزران لي فيديوينو بلي ذا مكسا وذا الصح ولكن كي غمزوغني يرقزني غران إيه غساقي ثما شاوتيو تروح تقدم تاكويا المثال سكواساقي ثورا تالوف تيقعدان صافي 187 سنة ياقي 187 سنة ياقي لا شك ضرا 1830 أسكواس و 830 أرسنت كرا ورباع أردا الجزائر كيتا مقارنة كان لا كابيتال الجزائر العاصمة ومكاني قارنا السورة وين ميقارن سيدي فرج أرديني درسن روح عند السفينة نسن أرسن داردينا فانت مورث وسعر العالم نكون من أغتالو فساقي يعني سليغ تاليون ورقاز النتيد من مزدار نغانا ناس أرقازاقي وشاديني غاولاقي تورا يموت ترحم ربي الأرقاز يدودن ان 1899 قرناس فرحة عباس أمشي دينا فرحة عباس إني استمرتقيني ذكدا عمرت الساعي العالم إني سنوزا دوكسي مقبرين إنو زاد داكوي زورار إنو زاد داكوي مدينين إغزرانينس زورارينس ثم قفرينينس إناس يونو الدنيا ورفي عرش الجران العالم تمورتاقيا إيه روميني ما قلنا لنا ناس مورتاقيا ذكلا مرتي السعيد العالم أتنجمع زيد النو زي في قلنا لنا سورة عطاسي زمرنا أيامنا أنا فانشتاقي خاطر مولاش كوي ونا هادي ميز هادي يخمم هادي فانشتاقي الصح وغنمنا عطاسي هادي يشفونا قادي لنا كاقي مثالي ونا لنا توريت يخدمن وذ مقام تزقيد انتيليسا لاني قادي تبابا انتيليسا غابتو يسنس هادي بيبتيليسا هادي زاتي سرس اكتمينا كاين هادي تقال لي ويتمسنا غير عمو ميساسينيا أرساقيتو غاتيليست وإذ مقام تزقيد انتيليسا إيه ويقي اسمين قلنا تمورت الجزائر أزقيد انتيليسا زي في تمورت الجزائر وسعت مليح مليح أكسن شطوحي مروكيا أكسن شطوحي موريتانيا أكسن شطوحي ليماليان أكسن شطوحي ليلالي ليبين أكسن شطوحي توانسة سوسانت قد هنا نسن بلي ثاموت وسعر العالم ماشي غام تونس ماشي غام المروك نعم لي بساعات شطوح الساس يمكن زيكو وزمير غير ديني غام كي ساعات الساس ساعات العالم ساعات السلطنات نغلو روايات كزيك نسن نكوني ثامور تاقي الجزائر وسعر السلطان كي توحد غشوغر
لو بيزونطان اشهر يروحن، لي روماني مي تقولنا دينو زري غير لي بيزونطان دا زري غير شحال يقيمن، لي رومان زري غير شحال السنة يقيمن، غور الخوارين السل هدرن لي زيستوريان يقال يكتب لنا فين عندنا لي ترك نان وذاك قيمن 300 سنة بالجزائر، 300 سنة يقيمن. ومن بعد روحن هني يغيزنزن يكزنزن تامور في فرنسا يروميني من كنا دينا. إيه اسمي وسان تامور هني قدام نسن زايد نسن وخمناس العالم تسمى هني كوماسين حسبن العباد وين ستالوف مقارن ليتا سيفيل، خاطر هي عدان قبل 1830 الجزائريين يونور يسعى لا كارتي دونتيتي، ولاش لا كارتي دونتيتي ولاش هي وسنام كيتسمسمين كواكارسن حمول السعيد ومحمد وعمر قاسي ولاش ندرس السن اي فوق فرا نوسني اسميت قولان حسبن العباد مثلا خدمن ليتا سيفيل زي في لن يرقزني مقارن السن بريزيمي سما قولن تموت ناس إميد حقنا سموه القفايد 1870 أطلنا وناس الدارت حتسبن العبان أطلن الغاشية أطلنا رقاز ما يسعى أطلنا كاقيسود هكوالن سفكنا 20 سنة 30 سنة 14 سنة 10 سنين الثلثين كني ذايا ويدي مقارن يرس بريزيمي حسبنهم بعد العباد خدمن ليتا سيفيل إلا داغني جيوس الجهة كوماسي خدمني بردان خدمني بردان تماشينين شونا نزمر نيني خدمن أي ندير نزمر نيني خدمن الباطل اللي خدمن 132 سنة، الباطل اللي قدرنا كيز نغسوران 55 سنة يجي كان سوران زمرات نساعدين أن هو الباطل مقرن ما جوينا غي برانيا أسنيني ذا براني سديانا سيمانيس سلوغا سيمانيس يوسا الرقيع يطفى كل غاشي بدنا يخدم الباطل مي وين قويت ما صنق الجماع هاكويا وينو إلا قرا يخدم الباطل كي ديجا رانية نتا ان 56 اسكواس 56 وغير فاناتيزم عيوغ تغني النشيداتني غناوي الحرية غنعشق الحرية غنيدي زين فرو غير فاناتيزم اما تغني تقول ذاتي رومية تملا طن داكن الله اكبر النان بلا تروح ديريكت الجنة يقيم يوا ولا الله اكبر توري تتصدرن يلتي غمار الله اكبر حفظت وولقيا غنى النشيد دين فرو شري إلا النشيد بلي رومي يتورا الثالوث أمشير سنفاك تورا نومالا نسمي بلي غيظلماغ ظفراني أسنين يظلماغ كرن يرقزني الصغرن نوثني كان دويقي زيرو ميناكي يكسغرن يقدي كان رغوصن ناس نهيتورا إلا قاونا سوغال مروخا منون اتسيني ذا سقانا كان وين يبغانا عزاو يرجو عياو والصعوضة راه عزاو مقران حاجة ما يكدوا ويك إيه نوثني ويذاك نصغرنا كنسلو غاني ننسن إدي كرن إنا ناسن إيه شورا إلا قاونا سوغالم البحر كنا وغاتا تموت نون إيويكي أنا ناس نكوني نعتاب نخدم تامور تاكي نصاع تشينا نصاع الجمهور نخدم الفيرمات نخدم البرنات نخدم السبيطرات نصغر ونتروح راه إذا في الدنيا غا كنتي كلتي عدال الموت أشحال يقموسن إمي كرا ديالنا غيسن عبقذر
قطرون ترميت 47 وزمير غالا ديني غا شحال يقموتن. الشيخ حداد وزمير غالا ديني غا شحال يقموتن غا شحال يجرحن غا شحال يكشمنا الحبس. مقراني وزمير غالا ديني والسدي غالا خطر وزمير غالا تسكيد دبغ فاطمي سمار وزمير غالا ديني غزاغن اشحال يقموتن يدس اشحال يكتوا جرحن اشحال يكشمنا الحبس نغم كي تموتن وزمير غالا ديني سالوف يجي حكيغتي كلتي عدان 45 موسن 45,000 إمجراح وزري غير شحال يقلنا إنحباس وزري غير شحال يقلنا الحبس كسوياتني تقول التالوف 54 162 62 على الساعة تورا إلا قا نخدمت الميزان غير 132 سنة 55 سنة أنت الجهة راك خدمن الحق مليح أنت الجهة راك خدمن الباطل مليح زورا ما نطلع تمورت أمشيت لا الفيرمات إدورارينس إبرزانينس ثمدينينينس كيحسب يا ربي غير قزن إلا أنا كاد المثاليو 76 سنة ذا سونا 80 سنة لان يرقزن على ذاك الجزائر يكسعان 90 سنة قد عمر نسان 95 زمرنا دا دينين أمكيت لا الجزائر العاصمة زيك أمكيت لا بقايز أمكيت لا وقفو أمكيت لا غزرم قران أمكيت لا البويرة أمكيت لا تيزي وزو أمكيت لا نوامانيس أمكيت لا نبردانيس أمكيت زديكت أمكو زديك ترى عطيل ترى غنتسان في الجهة تمورت إجورار سامورت أمكيت توكراز فيرمات لا يوث كان تنمي قارن لورونجينا سي بوتايني لاني مونت أسيد نلفا زيتشينا بوفاريك الريف الجزائر بوفاريك أكوي بعد بليدا قربر بليدا قادي السنين تموت وبعد زين الفيرمات شينا سنة تعقين خدمت الكيلو نغيو تعقين تخدم الكيلو زينا غاد سنو الفان يومين يسي خدمن ثاقيمتي بوتاينين بجوج انتي تيفوينا كاكيسوا خدم شغل بالون قرناس لورونجينا زينا كتمورت الجزائر تسنو الفان ثوغال الموند اونتي تقول ارمي الشينوا امريكان كندا ارمي الاستراليا تقول لورونجينا تشينا تموتنا تشينا الجزائر كرا إلا ندير خير 55 سنة نغال أنا نطلع يا البحر قادين لان قادين العاصمة ناقف قايد قادين لان قعدنا قادين لان قهران زران البحر زا سنسان البحر اللي نسن تروحو نتا البحر ملك الباب وراد يجبون أديويك البنان أديويك الزورين أديويك القردن أديويك التمزين داوي كرات سيتا غيزكارن داوينا كسوم داوينا يا دولنا للبور زي سرسن قال يسعني كاميون ثوينا ريزورا في تمدينينا فرقا أتشن سورا كوكازا غالو كان موفراقي وقاسد حبسن وتروحونا راه شهرين 3 شهور أنا حسب زلولوف جزائريين راه تروحونا مقبرين أنت في هذا كان في طبان في ويا يا عجبا يا ربي إلا يولا غني غير نغني مليح مليح يلكي كلت يا رديني أكرا آدم اللي غادا عبد مزين 20 سنة غير 25 30 سنة غير 40 سنة أقوى ضرب بيك تحس الشطوح إذا هضور ميقارن تحرشي في حرشية كين كوغارين سرومي قناص لا بوليتيك انتي زمر غادي نيغ تسي حرشي تموسني الريماني كتسي تحس ولكن شحال ديوني تسمى خدمة تصوضو مر غادي نيغ زيد عاد تصوضو شحال سيكلتي روح غير زاد الجامعة ما دفغ العباد السقسيغ أما كدا شنونا أم كاكا أم كدا شنا
ولاش وين راك دينين ثاقي ضمنك ولاش أي مرة فرنك الجامعة قمية ناق 200 ناق 400 مدن سقسيت ما تكسمي يدير كسي قروي ولاش وين راك دينين غاسي الشيخ هكا حاشا وين راك دينين يناد الشيخ يناد الشيخ يعني كي واني وتعدينا الشيخ هاكي ذا شوز الشيخ هاكي يا الشيخ لاش هادي قار يناد ربي يناد محمد يناد ربي يناد محمد يناد ربي يناد محمد يناد ربي يناد محمد اشور يعني تسمى المرين دي نحسن اني غاسا كيقوى سيما اكنيس دنيا كان يديني ينادي قال محمد اني غاسي مي محمد 14 القرون كي قموت انك قليل زاد كي الحياه شورو يتسمى نظاره خاطلو لا انت تورات كاع قليك شمك ثالوت عطاسر سيني وكي إلا قال يتسقزم شتيت لا دور بك السد نقرص هكا ديجا كزيك وين درنا حقا لي قنا غيول فوق فرا قنا غيول تاقي قلال إيه كحسب يا ربي أقلا غنصوض اليون الوقت كتمورت للجزائر وكذا أتزرويزنا غاكني زرا في العراق أكني زرا زوينا تقامنا كنوضر تبركانيو نافرنوس ونشي سريمانيس ودي طليرة كلها بات كرا تسويحت يحقر مدن الكدفي الواقي داغني قوغانا كشحال قراويسي قنغا سين مقارن سوريا هذاني قروح يموت سيرحم ربي أمير عبد القادر سمي سنانيا رومينيس اختار انت تموت قويت مكي غارك ناوينيس شقاتي لا سيري قوينت لا سيري ديني قموت لا سيري سورة الوفتي انا غارديني نسدو مالا قلا وجهي دارا شطوح الراديو يجي نساكا كي شطوح ذاكي لونجليتير ثاقي مقارنة كالمغربية ناخشي طوحتيكي يجي هدر غاكاكي ثورا عقلي ذاكي خامتيو الا هدر غي وجنجوناكي غير الزاتي مالا قلاي نشرا اللعبة ذي قنون وقاد غادا سنين ومهبولة كي ثورا غي غتروزنا كي قرين غيا الدور ماشي تمرزيو تيبغي هضرز غي قرين اللعبة خاطر ثمورت إذا قد تسوي خدم إذا قد سيدي لورغانيزاسيون ثلاثة لوفسي دا يقرحولي ومليح ولاش قرقازن قرغثني ديالتي كلتا لا يورغانيزين إيقازني يورغانيزين ننغثن كوماسي نيختي شحال يبردان جامسو كاع بان رمضان نسيت سينا خاطر الهذور امي قد قرغا كان اذا قد يدي نيكو جا درمي ويهنيني كسنتي الهذور قد قرغا كارتني دار دو جا درمي خاطر ديني خطورة الهذور اميكي زينك الماس قبو ناكل المثل بويرة ناكل المثل عاصمة قلتها اثني دينية لو كنا دينا 20 مدن الذاتية 100 مدن اثني دينية وتقارن معنا انت ما الحبس ديريكت تاكل غير كمان خاطر لا بوليتيك داو جدر من غسلا فيجي فين غانا عبان رمضان وبعد ذكرى كونيك بغان دينية ولا العالي معلي مسيلي مداكليو جمعتو الدنيا زي في واحد بصغارة زقي الهدرة حاشا ما يفوك زقي النفس زقوا سمي السنغ علي مسيلي البوضياف عندي ثنغان زاخل لا ميزون لا كولتيير زقو خام ليدونتيتي جزائريين وين ما قارن لا كولتير داش لا كولتير ليدونتيتي نو ليدونتيتي كراي لان دازيرية ليون واش ليدونتيتي زاخل خام لا كولتور اثنغان
جويد النيرنين داغني عندها إلا كريم بالقاسم، عندها إلا يزيد، عندها إلا خضر، عندها إلا وهين، عندها إلا وهين، أن في ويذاك قرقران يناسيدو ناس أن 83 يدينا محمد حربي ونتسوى قيلا مازال يموت راه إلا محمد حربي رحمة ربي تكتب تنقالو سيدي خدمي قراص عنهم دبو الرقاز يبدل أمشي يدينا إنك لو كان ماشي فرحة عباس يمنع إنك يخدم من ديريكت مع بن رمضان مازال تفوك الكيرا تلقى عن 59 إنك تنسي منعن أمشي يخدم إنك هترقم مشهودة مقران إنك يشقاي غاليو تموت دقيق لافريك كوم امباسادور كسوي عندنا خاطر نسال الجوفيرمون بروفيزوار 58 ترمي 62 إنك تونسي قلا المرادية جنسا كاكيتو قلا سي مالزير تونسي ساعة المرادية نسن أروت شقال لي زامباسادور نسن محمد حربين فرحة عباسي شقال الافريك اليو تموت الافريك كما باسوي انك منع انك هذوك ماشي انت منع يخدم ديريكت مع بن رمضان كسنيه اسمي فوق الكيرا 73 كان نجي ديال المينيست ولا انت لا هذا يا الولاد لا يتعايش قد خارج لا يتعايش لاقيك فرنسا واقينا ناقله سويسرا يتعايش رضا ذا غنتسا الا غنحوست أني ويلا عباديك خدم البطلة في الجزائريين 132 سنة اللي رقازن يقلن صافي 55 سنة ياكي كان أني وين راك خدمن أين يلهاني الجزائريين وين يخدمن البطل الجزائريين إلا قد التنشارع جيه وجيه أنويك خدمن أطاس البطل الجزائريين أنويك خدمن أطاس وين يلهاني الجزائريين قسينا كيا يوز الجهة زيما ولا تموت هاكا ديك خدمن أين يدهن إوايت مثلا سن نخدمن أين ندير أنا وايت مثلا كاس في ربي ويقولوا دار هكاكا كويس نغانتن ماشي ديرو من هنا نغان ديت مثلا سن هنا نغان ثورة ما ندم قرانيا كي نخشي حدا فالمي سمار ديرو من نغان نغان دير خاطر ولي وسن مكرت فين تموت وسن دار تموتني زي في السوسان زقزن تيليسا زي فيدني غاكن تيكل تمزولو باللي لابد اما يرقزني تسوين تيليسا بتيسيس باللي غادي حرطاس يوراويس وراويس وكلش قدا نسن جامي غادي نروح تموتني إيه ثما شاو السيكل تاكيا باللي إلا قاغ يا الجزائريين يعني دنقا 20 سنة دا ساون هذه السقسي غادي تحكو إيا قادي لان 70 سنة دا ساون ماذا ربي لقد نصحي مشطوحان أني وين خدمن البطلة مقران الجزائريين أني وين خدمن أين العادي الجزائريين سورة ماذا قلنا كذاك كبراني ياكيا يخدمن البطل الجزائريين ياكيا سيلاق 62 راسا وتسيدينا 10 مليون جزائريين كتمورتا كيندا سورة شكا زاديوني خدمة كاين ديرين كو حسب يا ربي تتبع دارا قرختي دايما كاسيرين تخدمة قلي فيديو إذا عبدي لنا منكي الموت تستحي غارة زي في تعيش تموت تقول تستحي غارة وساي غارة النيف خاطر اللي كونتر 3 سنين قل ماكي تريد اني غنا كراي لاند النشيد أنا عشق الحورية غادي نروح يا رومين أنا عشق الحورية يعلوني السنقارو قليق تمورت نسن يخدم غا كاريري ولا خدام زمانو فخاطرو غري غران ذا فلاح لا تعيش هذا لاقي غير الشطوح الحق ولا غير يتمني ديريكت يا من يخسد شحال تيكل إذا على ما جنسا كثورة إذا مني وتسكر زكسن زي في ثورة إذا قياد من الغار جزر يديني نيدي قبل يديني كراكا يديني يدي قبل موفيح يا نك مثاليو ميم يغلبيش تعطر الشفيع دا الدنيا إذا قاد من الغار جزر يدي قبل ماذا قلنا نغدا نولارا
إيه كتخمم غير مشطوح أنا قد تلنا كاتوري مشطوحاني الإنجليزي ولاش القراية العالي ولاش الأصوات العالي ولاش الماكلة العالي يانا استقلالي قالي قوغان في الأغذي قرايم قرانا ألا تسوانينا راونسند وراونسند الفاميليا تنسان قلا أمريكا قلا ألمان فرنسا قلا إيطاليا سبليون تساغن خامن تساغن اللوجما تساغن الفيرمات ثامور تنسان جانتي البو اسمحتي لي نوان حد قوسان يبان الحدين يبان الطرقة غادي يحبس وليو هذا فهم قرى ذاكي غاش بلا طاقية إيه إلى نوان سمحتي أرتيكل تاني إن شاء الله أدعي وذغ ثم شاهد سنيرنين إن شاء الله تيكل تنيرنين تسفسيغ شطوح ثاون زاوا أدرسغ شطوح ولكن وحصي غير هذا فغم كرا درسا إيه تنمير أكن تلام